السلام عليكم خوتي، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ سمحوا لي طولت عليكم شويه، والله غالب واحد كان خدام ما كاش الوقت باش ندير لكم les vidéos. بصح جاوني les questions بزاف باين نرجع لكم عليهم ان شاء الله. قال لك زعما soi-disant عطاوك تاشيرة وجيت هنا ولا كنت حراق هنا، كي دير باش تخدم كي تكون جديد؟ اسهل طريقه خوتي اللي تروحوا ال agencies، يعني ال agencies يعني المكاتب الشغل. كاين بزاف مكاتب الشغل يدخلوا الخدامة. وعلاه سهلة مكاتب الشغل؟ parce que في مكاتب الشغل ما يدوموندوش يشوفوا الجواز تاعك يعني ال passeport، وما يدوموندوش لا كان عندك compte، وما يدوموندوش l'assurance. parce que هنا في الانجليز كاين زوج صوالح باش تلقى خدمة كي تروح تخدم، باش employer كي بالخدام يدخلك تخدم، اللي تكون عندك l'assurance، يكون عندك ال compte باش يخلصك. كيفي تروح ال agencies، agencies هذوك les agences يدخلوك تخدم ما على بالهمش بيك. نقول لكم علاه، parce que ال agencies يخدموا مع 90% بالحراقه. علاه؟ parce que الحراقه كي يخدموا ال agence ما يخلصوهمش بزاف، وهما ما على بالهمش، هما يدوا معاك parce que ال agency تخدم معاك. يعني كي تدخلك تخدم ب 8 بوندات، ال agency toujours تدي معاك هذيك 20%، يعني تدي معاك 2 بوندات ولا 3، ولا هما رابحين في الساعة، هما رابحين في l'affaire. تما انت شا دير؟ تروح l'agence هذه زعما تكون حراق ولا تكون étudiant، surtout étudiant يكون جديد، زعما هذيك اللي عندها 6 شهور ما كاش عندنا ال permis travail، ينجم يخدم على ال agency. ساهله، تروح l'agence، في l'agence غادي يعطوك formulaire كي تدخل عندهم اللي يحوس على خدمة. ولا l'agence كاين خدام، انت واحد كيكون جديد ما يتشرطش على الخدمة، غادي كاين النقا وكاين المطبخ يعني ال kitchens، ولا كاين les hôtels، تخدم في les hôtels. Les hôtels la plupart ديال الخدايم هما تاع kitchen porters ولا chambermaid ولا حاجة، ولا هادو هما هادو الخدايم بزاف مطلوبين هنا في انجلترا. الانجليز مطلوبين بزاف. تعمر ال formulaire، تعمره الاسم اللي تحب نتايا، لا بغا ما يكونش عندك جواز. هذه هي اللي مليحة في ال agencies، ما يقول لك جيب لنا جواز تمتم، يعني اللي غيكون عندك passeport européen باش تخدم هنا في الانجليز. خاص ما يكونش عندك passeport européen ما تنجمش تخدم. تما شا دير؟ تعمر formulaire الاسم اللي تحبه نتايا، تعمر formulaire nom prénom adresse كيما تبغي عمر. هي الصح كلش على ال signature، agency يعتمدوا على la signature، يعني الامضاء تاعك، ما على بالهمش بك لا انت حراق ولا هما خاسرين والو. انت جيت عندهم عطاوك formulaire عمرته وصاي، هذه هي. هاي تدخل تخدم، هذه هي، تجي كيما هاك ساهله وتبدا تخدم. هي l'agence غير باش démarrer، l'agence ماشي حاله زعما حاله مؤقتة تلم شي دراهم باش تنجم تخدم جواز ولا تخدم حاجة ولا باش تعاود تلقى خدمة. هذه هي agency كيما هاك، تعمر les coordonnées. وكي تجي في الاخرى كاين زوج صوالح، تسمى l'agence غادي تخلصك بالشاك، ولا رحت agency اخرى وقالت لك خاطينا compte، تنجم تقول لهم باللي راني جيت سكن جديد يعني وصح هذه زعما ماكش تخدم هنا. اللي يجي انجلترا ولا كي يكون جديد ما يحلولكش ال compte، اللي تكون عندك preuve تاع الاقامة، اللي تكون عندك preuve وين تسكن، يعني وين راك ساكن باش يحلوا لك compte. هذه هي الاحتمال، وتكون عندك ورقة تاع شغل. بصح la plupart du temps كاع تكون تقرا ولا اللي تكون عندك ضمان وين ساكن، يعني وين تسكن، جيب لهم preuve وين تسكن، هذا ما كان باش يضمنوا منك. هذه هي. ثم لا دوموندو le compte باش يخلصوك ساهله، تنجم تجيب compte تاع صاحبك ولا صاحبتك ولا كش واحد تعرفه ولا كش واحد هكا، تخلص تماك بلا يعني مؤقتا. وثاني وكي تجي في ال column كيما نقولوا، كي تجي في هذيك تاع وين دير ال insurance number، بصح على بالكم هنا في الانجليز بلا insurance number ما يخدموش، sauf لا دخلت عن طلياني ولا كش بلاصة ولا هكا واحد يخدمك illegal، يعني يخدمك بدون كيسمو هذا ما كان بدون على باله باللي ما عندك والو يخدمك كيما هكا. بصح قلت لكم l'agence كيما تكون تعرف حتى واحد ساهله، تروح l'agence تدخلوك تخدم، هذه هي اسهل طريقه. في ال insurance number كيسقسوك عليه ولا تبغي تعمره تماك ال insurance number، هنا كي تكون جديد تروح دير ال insurance number يعني الضمان هذيك باش تخدم به، اللي يكون عندك خدمة باش تروح دير هكا. بصح كي ما تكونش عندك خدمة ما تنجمش تروح، ولا ما تكونش حراق، خاصك تروح حراق تروح عندهم دير ال insurance number يقلبوك يبلعوا لك حراق، خاص هما يخدموا على ال immigrations. تما شا دير في هذيك الاخرى؟ عمر كيما تبغي، عمر temporary، تنجم تقول لهم باللي راه عندي temporary، لا سقساوك عليه نقول لهم درت l'assurance وراني قارع لها، l'assurance take l'assurance باش يجيك ال number وقيله take 6 weeks، هما يقول لك 6 weeks، بصح l'assurance تجيك على 3 سيمانات ولا 6 سيمانات يجيك الاخر. هي كي ديرها يعطوك temporary number تمتم. temporary number toujours يكون كيما نقولوا combination، يكون فيه كيسموه التاريخ والتاريخ تاع الميلاد تاع الازدياد كيما نقولوا date of birth فيه. تسمى ال temporary number toujours يكون زوج تاع les alphabets اللي تخيرهم نتايا، دير TB ولا دير RC ولا دير تعقل عليها، عقل شنو نقول لكم، اللي قد دير زوج تاع les alphabets يعني زوج تاع الحروف ديرهم ومن بعد تكتب ال date naissance تاعك. لا كان زايد انت زعما كان كيما نقولوا 10 جونفي 1980 تسمى دير. دير 10 0 1 ودير 80. سمحتوني غادي نعاودها لكم. لكن انت زايد في 10 جونفي 1980، انت دير 10 ودير 0 1 80. تسمى ال number كي غادي يكتب، انت دير زوج تاع les alphabets من عندك. par exemple دير TB، دير 10 0 1 80، ومن بعد تزيد alphabet واحد اخر اللي يكمل التالي. تنجم دير T بلي معناتها temporaire، ولا تنجم دير ال P ولا كيما تبغي. هذا هو، كتبه normal. تما هذه هي زعما باش هما باش agency يحسبوا بلي درت temporaire. هذا ما كان، تعطيهم هذاك النمره، ايوا تعمرها، ايوا تروح تخدم normal، تخدم مع l'agence، تحرش معاهم بلا، ومن بعد ان شاء الله كي يكمل لك ولا يوفق لك ربي في كاش حاجة ولا بعد تفهم، تجيب لهم، ماهوش باين نقولها انا في الاخرى، تجيب لهم وثيقة واحدة اخرى ولا حاجة واحدة اخرى، ولا تلقى خدمة واحدة اخرى. هذه هي. تما هذه الواحد باش يجي démarrer خوتي، اسهل طريقه هي يروح l'agence. agency هي سهله، agency على بالهم بلي انت حراق، هما يعرفوا وفاتوا عليهم بزاف، بصح يخلوك تخدم، على بالهمش بك. هي l'essentiel هما ما ينجموش يقولوا لك تعمر formulaire. هذه هي، تعمر formulaire تروح تخدم خويا. هذه هي خويا اسهل طريقه خوتي اللي سقستوني عليها. j'espère هذا الفيديو ان شاء الله علم بزاف الناس، وان شاء الله كاش حاجة ولا خوتي عاودوا ارسلوا لي في الاخر خويا، نعاودوا نردوا بالكم خوتي ولا خويا ولا. بارك الله فيكم، السلام عليكم.